الورشة الورش. Bonjour ولا bonsoir، داكشي. المهم داكشي ديالكم هو هذاك. صنتوا لي نتوما الخاص ندير رجل على رجل. المهم سمحوا لي على البلاصة اللي نصور فيها، لحقاش الباب راها هنايا. OK، هذه الكاميرا، هذه الكاميرا ديال الاجتماعات، وهذه التلفازه تاع الاجتماعات. يعني فاش كنديروا شي اجتماع مع شي شخصية معنا في الخدمة ولكن ماشي في نفس البلاصه، فكنهضروا معاهم بهذه الكاميرا هذه وكنشوفوهم في هذه التلفازه هذه. داكشي بحال ديال الافلام، عرفتوا؟ كنكون جالس لهيها، كنكون جالس لهي في الكرسي، صبروا نوريكم ما باش تشوفوا. كنكون جالس هنايا والكاميرا en face ليا والتلفازه en face ليا، donc هو ولا هي نفس الشكل في البلاصة ديالو، كيكون هكا كاميرا وداكشي. المهم داكشي علاش كتشوفوها ورايا. المهم باش نبين لكم شنو كاين دابا. نتوما للخير عندي لكم واحد، ماشي خبر صراحه، ماشي خبر يعني ما يعنيكمش، ولكن حاجة انا درتها وانا جدا فخور براسي وسعيد وفرحان، وان شاء الله الا كتب نكمل فيها. الا تحلت الباب تلقاوني درتها كما القاعده. هذا الشيء اللي نتوما للخير هو، لا صبروا قبل ما نقول لكم هذا الشيء شنو هو. فيديو ان شاء الله ديال النهار الثاني ديالي في هذاك في فين كنت؟ ماشي امستردام، مدريد. الفيديو ديالي ان شاء الله في مدريد غادي نهبطو لكم ان شاء الله تشوفوا تا واقع. عندي باقي جوج فيديوهات، باقي الفيديو تاع النهار الثاني في مدريد او النهار الثالث actually، وباقي فيديو تاع المتراجع مازال ما حطيتهمش، فهمتوا؟ ولكن دابا هي 3 jours. شوفوا وجهي وصنتوا لي نتوما للخير، صنتوا وعطوني ودنيكم بحال وعيشوا معايا وذوقوني باش نتفاهموا، باش نقدروا نديروا communication، نقدروا ناخذ وين يدي، فهمتوا؟ دابا هادي واحد 3 ايام، دابا اليوم النهار الثالث اللي انا راني بلا نعمه، ريجيم ديال الماء اللي هو كتوقف الماكلة في مره. Donc انا وقفت الماكلة ديالي، نتوما الخير، اليوم شحال حنا في la date؟ اليوم حنا 15. انا وقفت الماكلة ديالي نهار 12 مع 6 ديال الصباح. OK، كان اخر تفاحة كليتها مع نهار 12، وجلست 12 كله بلا ماكله plutôt non، ماشي 12، 13. نهار 12 كان اخر نهار في الماكله، نهار 13 مع 6 ديال الصباح وقفت الماكله. Donc 13 و14 واليوم رحنا 15، غدا ان شاء الله ناكل. ولكن اش غادي نقول لكم، راه العيا، رغم ان الانسان ما كنتحركش، انسان انطلقها تسرح، ولكن vraiment العيا. ومانيش عارف واش بغيتوني ن partager معكم، ما عرفتش ن partager معكم ولا ما ن partager ش معكم زعما التفاصيل، لحقاش كاين شي حوايج اللي هما في شكال، لحقاش نعمرو هاد الريجيم هذا معروف. OK، سميتو ريجيم ديال الماء وكيكون فيه 72 ساعة تاع الجوع، كتاكل نهار وكتجلس 3 ايام بلا ماكله، تاكل نهار وتجلس 3 ايام بلا ماكله، وداك النهار اللي كتاكلو تاكل فيه حوايج صحيين. انا مشيت البارح صرفت المسائل اللي خصني ناكلهم، جبت الحويجات كلشي، خاص نكون عارفين مع البرجر مع داك الشوا وداك الشيء سميتو، فحاولت زعما ندير هكا اكل بحال محترم، احترمت روحي. ولكن خلال هاد 3 ايام هادي، النهار الاول كان عادي، كان شوية بحال النهار الاول كان بحال الصيام تاع رمضان بالضبط. جوعت وعطشت، ولكن اللي عطش كنشرب معاه الماء معايا، شرب في الماء ماشي مشكل، والقهوة هكا باش نبدل بها الطعم ديال النهار، وتاي تا هو باش فهمت، كنشرب القهوة في الصباح وتاي في العشيه، و durant la journée او خلال النهار كنبقى نشرب في الماء. فاتاي والقهوة هما اللي شوية كيبدلوا لك المزاج، فهمت؟ واخا ماشي ما يشبعوا ما والو، ولكن شوية الصباح بعدا تحس بروحك صبحت. ولكن النهار الثاني اللي هو البارح كان شوية صعيب. OK، شوية صعيب في الليل. اليوم صعيب بزاف، اليوم نهار ثالث اللي هو غدا غادي ناكل، اليوم صعيب. شحال من مرة وانا كنقول يمكن لا غادي نمشي ناكل، يمكن لا غادي نمشي ناكل. الحوايج اللي قلت لكم واش نقدر نشاركها معكم ولا لا، ماشي باش نقدر، واش زعما تبغيو نشاركها معكم، لان كاين شي حوايج اللي شوية ما مزيانيش تسمعوا. OK، في النهاية هذا le corps ديالنا وهذا الجسم ديالنا، وكيتصرف بواحد الطريقة اللي هي اوتوماتيكيه، واحد الطريقة اللي هي عاديه، وطريقه اللي هي systématique، يعني بوحدو خدام، le corps ديالنا خدام. فكاين شي حوايج اللي شي حوايج دارهم le corps ديالي اللي ما مولفش نشوفهم في le corps ديالي، وما مولفش نشوف هاد la réaction من le corps ديالي، ولكن وقعوا. من غير طبعا الوجع ديال هنا هاد البلاصة هادي، ولكن plusieurs fois من كتحس بحال باغي، bon مش عارف شو، يمكن هاد الحوايج يكونوا مقززين. المهم الا كتاكلوا عندي لكم تحذير، تحذير الا راكو تاكلوا ولا راكو في واحد البلاصة ما هياش OK وكلشي، بلا ما تسمعوا هاد المعلومات، لان كما قلت لكم غن partager معكم هاد الحوايج بحال نتوما درتوه. وباش تعرفوا انا تعرفوني، انا عزيز عليا من نبغي ندير شي حاجة في اليوتيوب او لا سميتو، نبغي نعطيكم تجربه correcte باش تكونوا عارفين 100%، بلا تزواق، بلا مونتاج، بلا كذوب، بلا سميتو. كنعطيكم الصح والمفيد، داك الشيء بالضبط شنو وقع. فداك الشيء كنقول لكم، غادي نقول شي حوايج اللي يمكن ما زوينينش تسمعوهم، او يمكن الناس ما تبغيش. الا ما كتبغيش اختي تسمعي، ولا خويا ما كتبغيش تسمع هذا الشيء، خرج. الا انت في بلاصة كتاكلي، ولا انت في بلاصة كتاكلي، او بلاصة مجموع فيها الناس وكلشي، وما بغاتش تبان هذا الفيديو هذا، تكونوا في الدار ولا تكونوا بوحدكم وتفرجوا فيه. المهم هنايا في هذه المنطقة هذه، ياكو، شحال مرة كنحس غير هذا النهار، البارح والبارح non، ولكن هذا النهار كنحس بحال اللي باغي نتقرع، فهمتوا؟ ولكن كتوصل لي هنايا التقريعه، كندير ديك، عرفت، بحال كتكون باغي تقرع، كنحس بشي حاجة طالعه، نوقفها قاش مانيش مستعد انني حاجة نرد ولا سميتو ولا نرغوي ولا شحال. خليها هنا، عرفتو، ولا وهي تطلع وتندير ندير ولي نحس بديك العجب. مانيش عارف واش تقريعه عاديه، هو في كرشي، لان في النهاية راه في الكرش ديالي كاين تفاعلات كيميائية بزاف والعصارات وكلشي، فواخا ما واكلش normal غادي يكون فيه الهواء لداخل. فمانيش عارف واش غير هو بما انني جيعان وما كليتش وكلشي، فهذاك المريء ديالي مكمش، فمي كتجي الهواء خارج كيدير شي حركة ولا شي حاجه، كنحس بحال شي حاجة خارجه، او لا بصح شي حاجة خارجه. المهم ما درتش، ما تكرهتش، عرفت، كتجيني ديك التقريعه وكنحس بها، كنقول لا لا لا، راني في الخدمه، كنقول غير لا. هذه الاولى. الحاجة الثانية عاود اللي حسيتها في هادو كنعطيكم الحوايج اللي هما ملموسين، انا نعطيكم الاحاسيس، من بعد نعطيكم الاحاسيس. الحوايج اللي هما ملموسين عاود، حاشاكم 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 حاشاكم، toilette. OK، دابا ال pipi انا كنديرو بزاف لان كنشرب بزاف، كنشرب هاد القرعة هادي كنشرب حتى 7 8 par jour، OK، اللي هما نص يترويات، يعني كنشرب 4 ديال 4 3 يترو ونص 4 يترو في النهار، وهادشي ضروري لان في ال corps ديالنا ناشفين. ولكن حاجة اخرى ماشي ال pipi، حاجة اخرى، OK. عمر حيت تخيلت انا نقول هادشي في فيديو قدام الناس، انا راه والله شي حمار، انا راه سميتو، انا راه مربي وحشوبي قد، ولكن لا، خصني نبارطاجي معكم هادشي الا بغيتو تعرفوه وتاخذوا فكرة. تواليت ديالي ما درتش toilette، bon، النهار الاول درت تواليت عادي، من بعد البارح والبارح ما درتش والو تواليت لان ما كاين حتى شي حاجة دخلت le corps ديالي، فما درتش تواليت. اليوم درت تواليت ولكن كانت حاجة غريبه، OK، مانيش عارف هادشي اللي نقولو يمكن من واحد العامين ولا ندم عليه، ناري ونسى ال mot de passe ديال القناة تاع اليوتيوب وما بقاش باقي في اليوتيوب، تلقى الناس يسمعوا هاد الهضرة هادي وانا ما عنديش حتى القناه، ما بقاش عندي حتى باش نمسحو، باش نسوبريمي هاد الفيديو. المهم ويلي ويلي، واش راني نقول؟ هاد الهضرة كاع ما خصهاش تقال في الفيديو normalement، ولكن اللي نعتبروه فيديو تعليمي، فيديو صحي، فيديو عادي، بحال تخيلوا بحال كتشوفوا روبورتاج في هذيك التلفازه. ويلي ويلي. المهم سمعوا، غادي نقولها بزاف باش نكمل. المهم الطواليت ديالي كانت بحال pipi، OK، ce que كان فيها الماء، غير الماء، ما كان حتى شي قطع، ما كان والو، ما كان والو، seriously، حقيقي ما كان حتى شي حاجة من غير مفروض ما خصوش يكون هكاك ولكن يخرج هكاك. ما عرفتش علاش، قلبت، حاولت نقلب اونلاين، قلبت وكل شيء، ما كانت حتى شي حاجه. فما عرفتش انا بوحدي او الناس كيجيهم هكاك، مانيش عارف الناس ما كتبارطاجيش، ولكن كنعرف اني انا I love you so much وكنبغي نبارطاجي معكم كل شيء، الحقيقة كامله. فهذا ما كان. فكما قلت لكم الطواليت ديالي كانت pipi من القدام ومن اللور هكا لو نقولوا، sorry. فيعني ما كانت شي حاجه، ولكن bizarre لانني ما كليت والو. ولكن بقيت كنفكر، قلت يمكن حيتاش داك الماء حتى هو الماء كيتهضم، كيدوز على الجهاز الهضمي، فكيبقى شوية ديال سميتو ديال الترسبات هو اللي كتمشي كدوز في المصارن، فخصها تخرج في النهايه، فخرجت هكاك I think، نتوقع. حاجة اخرى بالنسبة لوجهي، ضعاف ديال بصح، واش ضعفت ولا ما ضعفتش؟ هو ال programme او البحوث اللي درت كلشي قال لك في اول 3 ايام، لانك 3 ايام بلا ماكله، في اول 3 ايام كتخسر ما بين 5 حتى 8 كيلو. انا ما نظنش خسرت 8 كيلو ولكن خسرت بزاف صراحه. وجهي ضعف بزاف، وجهي ضعف بزاف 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 بزاف، OK، compared to 3 ايام اللي دازت. le corps ديالي aussi، ما عرفتش نتوما ما صورتلكمش قبل، ولكن هانتوما نوريكم، هانتوما. فكاين فرق. انا المشكل اللي ولا عندي دابا عندي هنايا في الصدر ديالي، فهمتوا؟ ولكن كاين فرق كبير. هانتوما هادشي هنا وهنا راه كانت وحده هاك، كنت غادي طول فهاد 3 ايام هادي. non، كاين فرق كبير. شوفوا سميتو القصة ديال البطن ديالي كما كنت درتها النهار الاول. فيمكن هذا زدت واحد، يعني غدا ان شاء الله غادي نفطر وموراها ان شاء الله غادي نرجع ندير نفس الشيء. يعني غدا الفطور اللي هو نهار 16 و17 و18 و19 غادي يكونوا صيام حتى هما. ف I think الا درت يومين، يعني زدت يومين، يعني 3 ايام اخرى، غادي يكون perfect shape. هانتوما باش تشوفوا، هانتوما هادوك ماشي نشوف كراك شو كتشوف. المهم ها هو من الظهر، ها من بعد هكا تشوفوا الكتاف. ولكن كاين فرق، كاين فرق وفرق كبير. عارفين ما نكذبش عليكم، ما كرهتش نعري لكم، ولكن في الشركة في الخدمة فممكن يقول لك ممنوع في الخدمة ولا حيت انا كنصور فيديو، فما عرفتش. anyway هذا ما كاين، وان شاء الله غادي نحط لكم الفيديو كما قلت لكم ديال اليومين الاخرى في سميتو في هذاك، في قولوا معايا ديال مدريد. وعافاكم ديروا subscribe، وعافاكم ديروا like، وديروا j'aime هي هي، وديروا commentaire. هادشي كيساعدني انني نبان عند ناس اخرين. مازال ما كنخلصش على اليوتيوب، وغالبا ما غاديش نخلص على اليوتيوب لان دوزت الوقت اللي خصني ندوزو ما validé تش. ولكن ماشي مشكل، انا I'm enjoying، انا فرحان حيت لقيت بلاصة نحط لكم فيها هكا update ديالي وكل شيء. نعاود نصور لكم فيديو اخر فاش غادي ندير سميتو، فاش غادي ندير 3 ايام الثالثة الثانيه، 3 ايام الثانية ديال الصيام تاعي، غادي نصور لكم تشوفوا كيفاش، واش كاين شي فرق ولا لا. I love you so much. تلقاو الربح. bye bye.